السلام حبيباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وعواشركم مباركه، الله يدخلها عليكم الصحة والراحة وطولة العمر. اليوم جبت لكم واحد العصير سريع ومنعش واقتصادي وله فوائد كثيرة على الجسم. كيويه واحدة تعادل كيلوغرام الليمون، تحتوي على فيتامين سي ومقويه للقلب ومفيدة كذلك للحوامل. الغزالات ديالي، بلا ما نطول عليكم خليكم مع المقاطع. ما تنساوش كيف العادة ديروا j'aime وشي تعليق زوين بحالكم، واللي جديد في القناة يشترك وانضم للعائلة ديالنا. حبيباتي، نبداو بالمقادير اللي عندنا. عندنا واحد الحامضه عصرناها، عطاتنا واحد نص كاس تاع الحامض. عندنا بنانه، عندنا واحد الكاس تاع دانون ال vanille، عندنا 3 الكيويات، عندنا واحد الاناء فيه ماء البارد. دابا غادي ناخذ 3 الكيويات وغادي نقيوهم. بعد ما قشرنا الكيوي غادي ناخذ البنانه وغادي نقشروها كذلك على الطريقة. بعد ما وجدنا الفواكه ديالنا، دابا غادي نبداو نقطعوهم قطيعات صغار. بعد ما قطعنا الفواكه ديالنا، دابا غادي نديروهم في الخلاط، ثم نزيدو عليهم واحد نص كاس تاع العصير الحامض، ثم نزيدو واحد دانون ال vanille، ثم نزيدو الماء البارد. دابا غادي نطحنوا العصير ديالنا. بعد ما وجد العصير ديالنا، دابا غادي نصبوه في كيسان التقديم وغادي نوريكم النتيجة. الغزالات ديالي، كيف ما تتشوفوا معنا العصير جا خاطر وجميل ناجح 100%. ما كرهتكمش تجربوه وتقولوا عليا في التعاليق، على حسابي ما غاديش تندموا. وضيفوا معاهم واحد المكعبات ثلجيه ولا ديروه في الثلاجة. كنتمنى تكونوا تبعتوا معايا المراحل من الاول باش ما تفوتكم حتى شي لقطة. الغزالات ديالي، شاركوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء وفي مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائدة على الجميع. حبيباتي، الى عجبكم الفيديو ديروا j'aime و abonner، شاركوا في قناة وصفات ام يونس باش ديما يوصلكم الجديد. وشكرا على مشاهدتكم.